السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم. في البداية بحب أشكركم على دعمكم للقناة وثقتكم بوصفاتي، وبشكر الصبايا اللي بيبعتولي تطبيقاتهم للوصفات. اليوم رح نعمل معاكم من لب الكوسة وصفتين روعة. كمان أنا عملت سابقا بالقناة وصفة لكب كيك من لب الكوسة، كمان طيبة ولذيذة. رح أحط لكم رابطها تحت الفيديو، وكمان في البطاقات رح تظهر معاكم بعد شوي. وهلا رح نبلش بوصفة العجة. بنحتاج ل3 بيضات، ممكن تحطوا 4 ما في مشكلة، ملعقة صغيرة ملح، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، رشة قرفة اختياري، ملعقة صغيرة ثوم بودرة وبصل بودرة، ربع ملعقة صغيرة كزبرة ناشفة، ملعقتين زيت نباتي أو لو بتحبوا زيت زيتون ممكن كمان تضيفوا نعناع ناشف لو حابين. نخفق المكونات هاي شوي، بعدين بنضيف لها بشر بصلة كبيرة، كمان بصل أخضر، سنين ثوم، نص كاس بقدونس مفروم ناعم، لو عندكم كزبرة خضرة كمان تطلع طيبة. بنخلطهم شوي، بعدين رح نضيف لهم كوبين من لب الكوسة، بس أنا هون يعني فرمته شوي. بنخلط، بعدين بنضيف 3/4 الكاسة حليب سائل وبنحرك، ورح نضيف يعني من كوب ونص لكوبين طحين. رح نضيفهم شوي شوي لحتى نحصل على قوام زي قوام العجة المتعارف عليه، يعني بيشبه قوام الكيك زي ما عم بتشوفوا بالفيديو. بحمل الفرن على 180. بصب الخليط في الصينية، بكون دهنيتها زيت. في حال كانت بايركس، لو ألمنيو يعني يفضل ترشوا كمان رشة طحين على الصينية. ما يتعدى الخليط لما تصبوه بأي صينية، يعني أعلى من النص بشحطة صغيرة بس، لحتى ما تفور معانا ويعني وتنتفخ وما تستوي كويس من النص، نفس ما بنعمل مع الكيك تماما. راح أحطها بالفرن. بدها تقريبا من 20 ل30 دقيقة، بس لازم نراقبها بعد الربع ساعة بواسطة عود خشبي أو عود أسنان. لو طلع نظيف بتكون مستوية من جوا. أكيد رح نحمرها تحمير بسيط، وكانت هاي النتيجة عن جد روعة، بنصحكم تجربوها. هلا رح نعمل وصفة المتبل. طبعا الأصل في المتبل إن إحنا كنا نعمله بالكوسة اللي حجمه كبير، بس يعني لحفظ النعمة يعني يفضل إن نستخدم اللب، وبطلع كمان لسه أطيب من الكوسة نفسه. طبعا أول شي لازم أطبخه تقريبا ربع ساعة لحتى يستوي. أثناء ما بنطبخ راح نحضر الصوص تبعه. في عندي هون ليمون، عصير ليمونة، وفي عندي هون سن ثوم، وفي عندي نص ملعقة صغيرة من الملح، 4 إلى 5 ملاعق طحينية، وراح أحتاج للبن زبادي ملعقتين أو 3. طبعا كمية الطحينة أكتر من اللبن لازم تكون. بدمج هاي المكونات كلها وبخليها لبينما يستوي معنا الكوسة. هلا بعد ما انطبخ معنا الكوسة بدي أحطه بالمصفاي وأنزل منه المي، منه بهرسه، منه بنزل منه المي، وبطبيعة الحال راح أخليه لحتى يبرد عشان نضيف له الصوص. هي الخليط عنا أو الكوسة بعد ما صفيناه كويس وهرسناه بنفس الوقت. هلا راح نخلطه مع الصوص، وما شاء الله أطيب متبل صراحة. وزي ما حكيت لكم إنه هيك بنحفظ النعمة. الحمد لله رب العالمين، يعني ما لازم نكب ولا أي شي من البيت، وهي أحسن غدا الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله أطيب صحن متبل صراحة، جدا طعمه لذيذ. راح أحط
شوية نعناع، وطبعا مع زيت الزيتون شي روعة. عن جد كتير طيب، بنصحكم تجربوه. الحمد لله على النعم، الله يديمها علينا وعليكم جميعا. لو عجبتكم وصفات اليوم لا تنسوني من صالح دعاكم. في أمان الله.